أعزائي مشاهدي قناة البركان في كل مكان، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. اليوم مع قمة جديدة في عالم خاص، هي قمة التجميل. اليوم من نهلة بيوتي سيتي نحييكم أعزائي المشاهدين. المكان كما ترون جميعا يحتوي على العديد من الموديلات الحديثة في ملابس العروسة وأشقاء العروسة، وفي موديلات هايلة جدا. وثواني وندخل إلى صالون التجميل مع خبيرة التجميل مدام نهلة. نلتقي أعزائي المشاهدين مع خبيرة التجميل مدام نهلة، بنقول لها مساء الخير مدام. مساء النور. مدام نهلة، يعتقد البعض المخطئين أن مهنة التجميل مهنة حديثة أو مستحدثة على المجتمع المصري، ولكن أنا في اعتقادي أنها أقدم من كده. هل هذا صحيح؟ طبعا صحيح، ده من أيام قدمائنا المصريين. من أيام قدماء المصريين؟ طبعا التجميل ده حاجة يعني في دم المرأة، فاهمني؟ لكن هل كان في خبيرات تجميل؟ احنا نعرف ان كان في تلاقوا في بعض المقابر ان في ادوات تجميل، وان في مكاحل، وان في حاجات كده. هل ده يدل على ان فعلا كان في خبيرات في التجميل؟ طبعا كانت كل امرأة بتهتم بنفسها وبجمالها، بتحاول ان هي تبرزه اكتر. فطبعا كانت اكتر حاجة بتشهر القدماء المصريين المكحلة، طبعا زيت الزيتون، حاجات كتير، ماسكات للبشرة. ماسك الدهب ده احنا نعرفه ان هو من ايام الملكة نفرتيتي. ماسك نفرتيتي قناعها. فهل العناية بالبشرة ده له اشتراطات او مواصفات معينة؟ اكيد طبعا. يعني نقول المرأة في البيت ايه اللي ممكن تعمله عشان تعنى ببشرتها من غير ما تروح مثلا لخبير التجميل او تسأل في التجميل؟ ايه اللي ممكن تعمله بشكل طبيعي؟ ما هو مش اي حاجة تكون في متناول البيت ان انا احطها على بشرتي. في سيدات كتير بتخطئ في حاجة زي كده، فاهم؟ ان ممكن تقول لك ايه، طب احط مثلا كربوناتو على ملح، دي هتبيض البشرة. لا، دي للسنان بقى مش للبشرة، فاهمني؟ في حاجات كتير هم بيستخدموها غلط. في ناس كتير تقول لك انا زيت الخروع بجيبه عشان احطه على حواجبي عشان تتقل، وهو بالعكس هو بيوقع الشعر، بيوقع ان كان شعر الحواجب او شعر فروة الراس. انت تنصحي المرأة انها تعمل ايه في البيت، او ايه الحاجات الطبيعية اللي ممكن تستخدمها؟ انصح المرأة بحاجتين، ودول اساسيين جدا. ان بعد كل غسيل شعر، انا بكلمها عادي مش بكلمها، فاهمني؟ بعد كل غسيل شعر ما تشغلش اي استشوار على الشعر. تاخد مدة 20 دقيقة من غسيل الشعر ان هي تشغل استشوار سخنة على فروة الشعر. يعني ما يكونش الشاور بتاعها سخن. ده للشعر. للبشرة ما تنامش نهائي بأي ميك اب، لأن في ناس كتير بتحب قوي تحط الميك اب بالليل وتنام بيه. طبعا ده أضراره رهيبة. حتى لو قالت إن هي مثلا ده أنا بستخدم ماركات، بستخدم حاجات عالية، بستخدم، فاهمني؟ فده طبعا بيضر البشرة جدا جدا جدا. طبعا أنا هقول لها على نصيحة خفيفة قوي كده، إن هي كل يوم تغسل وشها بغسول بشرة حلو قوي، تنضفها وتعمل مية ورد. مية الورد دي من ابسط حاجه اي حد في متناول اي حد ان هو يجيبها، بس رائعه للبشره. بتشيل الهالات، بتشد البشره من التجاعيد، بتنور البشره. ممكن لو عندها نمش، عندها اي حاجه بتشيله. طبعا الماسكات الطبيعيه بقى احنا بنقول مثلا ايه، في واحده ممكن تقول لك يعني مش امكانياتي مش سامحه ان انا اشتري ماسك غالي، او اشتري او اروح لكوافير او كده. بنصحها ان هي مثلا تعمل لو بشره دهنيه، طبعا تبعد عن اي حاجه فيها زيوت تماما. يعني لو بشره دهنيه ممكن تستعمل الملح مع بياض البيضه، بيبقى جميل قوي، بيشد البشره وبيشيل الدهون. لكن لو بشره جافه ممكن استعمل اي حاجه فيها دهنيات. ممكن استعمل صفار البيضه بقى، لان صفار البيضه هو كله دهنيات، بيخلي البشره تترطب. برضو لازم احط ذره ملح مع اي ماسك،
ليه؟ ذرة الملح دي بتقفل مسام البشرة. تمام. انا ليا سؤال بيلح عليا يا استاذه نهله، ليه اخترتي هذه المهنه؟ هل هي انت بتحبيها ولا درستيها ولا ايه الحكايه؟ والله هما الاتنين. انا يعني مش هقول لك انا مولودة بحب المهنة دي، بحب يعني كنت بقعد اعمل شعر العروسة بتاعتي. تمام. كنت بعمل انا شعر على ايدي، يعني كنت اي حد، انا شعري كان طويل قوي، كنت اقص منه عشان اضفر شعري واسلسله واخيطه، فاهمني، للعروسه، فاهمني. فانا بحبها. اما تحب حاجه فلازم تدخل لها اكتر، فلازم هدرسها، فاهم، عشان ادرس ايه اضرارها ايه ونفعها ايه ليا او نفعها ايه للشخص اللي انا بعمله. تمام. فطبعا انا بص اقول لك، هو الشعر وبشره المراه دول التاج بتاع جمالها. اوكي. طب نوع الدراسه اللي انت درستيها، هل هي كانت دراسه اكاديميه ولا دراسه في بروتوكولات معينه او شيء؟ لا هي انا معايا دبلومه في الشعر، طبعا اخدها من المعهد التركي. ومعايا ودارسه برضو ميك اب ارتست، اخده كورس فيه حلو بروفيشنال يعني، فالحمد لله يعني. وبعدين عامله شغل عالي في تكثيف الشعر. تكثيف الشعر احنا بنسمع عنه كتير، لكن انا ما اعرفش يعني ايه تكثيف الشعر. لا تكثيف يعني مثلا بتيجي واحده تقول لي انا شعري كل يوم بيقع. احنا الطبيعي بتاع الشعر اللي ربنا سبحانه وتعالى خلقنا عليه ان يقع 100 شعرايه مثلا كل يوم، ماشي. هي على مثلا على مدار اليوم ده بيقع لها 200 شعرايه 300 شعرايه. بتقول لك انا يعني كومه شعر كده بالعربي، كومه شعر بتنزل من شعري. فالنهارده انا مبدا اوقف لها وقوع الشعر ده، اوقف لها ال 300 شعريه اللي بينزلوا. تمام. يبقى انا بعمل انجاز. بتبدا هي اسبوع الثاني الثالث بص تلاقي الشعر نفسه تقل، حاسه ان كل يوم بينزل لها 300. انت بتحش المجال ده كله ان هو ايه ما ينزلش من شعرها. زائد ان انا بعمل برضو تكثيف بحاجات معينه. طبعا انا مش هذكر لك اسامي طبعا من اي حاجه انا بشتغل بها، بس انا طبعا انا بشتغل، هنقول ان ده سر المهنه وما ينفعش يتقال. لا يعني انا بشتغل بماركات عاليه جدا، ومش هقول لك مش بعيب في مصر بصراحه. اي منتج بيدخل مصر بيتلعب فيه بس. طب مدام نهله، في بعض الاطعمه اللي بيحبذ ان المراه تاكلها عشان تكون لها علاقه بنضاره البشره او بكثافه الشعر، ايه هي الاطعمه اللي ممكن تنصحي بيها؟ يعني يعني الخضار بصفه عامه كل انواعه مفيد جدا للبشره والشعر، زي طبعا السمك واللبن والبيض. طبعا في ستات كتير بتعمل دايت، هي برضه ما بتاخدش من بالها من النقطه دي، ان ستات كتير بتعمل دايت وتقول لك انا شعري بيقع. طب انت ما بتاكليش، يعني انت مانعه نفسك من كل، فاهم. نقول مدام نهله، في بنات عندها سشوار في البيت وبتبدا تعمل السشوار بايديها. دي تقولي لها ايه اللي بتستعمل السشوار ده وتاني يوم بتغسله وبعدها بيوم غلط جدا، غلط جدا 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 ان انا استشور شعري النهارده يعني بالليل واغسله الصبح. بنات كتير بتعمل كده، وده برضو بيزيد في تقصيفة الشعر وهيشانه وسقوطه وحاجات كتير هي بتدمر شعرها. وتيجي تقول لي انا شعري خف، انا شعري وقع، انا شعري. وبنبدا بقى كورسات علاج بقى من الاول. انا بعمل جلسات، كل جلسه يعني بعمل جلسات لناس معينه، الجلسه دي كل 15 يوم. جلسات كولاجين ولا كولاجين وبروتين وحقن وحاجات كتير. يعني انا بعمل تركيبات معينه بنبني بها الشعر وبيبدا الشعريه فعلا تطلع. انا والله جات لي قسما بالله، جات لي واحده بقت تقول 10 سنين انا لفيت مصر كلها عشان اعالج الشعر ده. انا الحمد لله شعرها طلع، يعني مش هقول لك بعد سنه ولا بتاع، بعد شهرين بالظبط. ده انجاز. بصيلتها طلعت والشعريه مطلعه، يعني البصيله بدل ما مطلعه 2 و3 ما شاء الله على شعرها. ما شاء الله عليكي برضه مدام نهله. الحقيقه حضرتك افدتينا افادات كتير، وكونك بتستعملي البروتين والكولاجين والحقن لعلاج الشعر ده شيء جيد جدا. ونقول نصيحه تنصحيها للمراه اللي لما تيجي تمسح الميك اب من على وشها تستعمل ايه؟ يعني هي في مزيلات ميك اب فاهمني، بس هي ممكن تستعمل ميه الورد. تشيل الميك اب خالص وبتنظف البشره حلوه قوي. لكن ان هي تنام بالميك اب دي خطيره، خطيره جدا. يعني
يعني أرضا نصيحة للبنات والسيدات إن احنا فعلا يعني ابسط حاجه ان هي تشيلها بميه الورد، لكن مش هقول لها روح هاتي لوشن او روح هاتي مثلا حاجات غاليه، فاهمني؟ اه مكلفه، قطنه وهتحط عليها ميه ورد وتبدا بتزيل بها الميك اب، بتزيل وبتنضف بها حلو. الحقيقة استمتعنا بوجودنا مع مدام نهلة هنا في مركز التجميل. الحقيقة خبيرة فعلا وسيدة فاضلة. بنشكرك مدام نهلة على هذا الوقت البسيط ولكنه مفيد. الله يخليك يا استاذ عادل، وميرسي قوي لذوقكم، وبعدين تشرفتونا ونورتونا، ولازم تيجوا بورسعيد تاني مره واثنين وثلاثه، وهتلاقوا الدنيا كمان تتقدم اكتر واكتر. إن شاء الله. أعزائي المشاهدين، كنا معكم للحظات مع مدام نهلة ومركز بيوتي سيتي في قلب مدينة بورسعيد من برنامجكم القمة. إلى اللقاء.